السلام عليكم ورحمة الله. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم على قناة Developer Shop. في هذه الحصة ان شاء الله غنشوفو درس اخر اللي هو le système de gestion de base de données، يعني غنشوفو كيف نكريو une base de données ب l'utilisation ديال SQL Server. اذا فباش نكريو une base de données غنحتاجو واحد logiciel اللي هو Microsoft SQL Server Management Studio. ملي ندخلو ليه تنلقاو هاد l'interface هادي. باش نكريو une base de données عندنا جوج طرق، عندنا اننا نكريوها ب le code، وعندنا طريقة ثانية هي l'assistant. اذا في هاد الاول هذا نشوفو الطريقة البسيطة اللي هي l'assistant. فباش نكريو une base de données تنمشيو للفوق هاد explorateur d'objets، و تنمشيو للفوق ديال dossier base de données، تنديرو clic droit، تنديرو nouvelle base de données. تتبان لينا هاد l'interface. هنا تنختارو le nom ديال la base de données ديالنا، غنسميوه مثلا commerce، تنديرو OK. ها هي تكريات عندنا. هنا باش نكتشفو انها تكريات تنمشيو للفوق، هنا تنديرو actualiser، وبالتأكيد ها هي تنلقاوها هنايا commerce. فكما كتعرفوا اي base de données كتكون من schéma، table، vue، synonyme، programmabilité، service broker، stockage و sécurité. فهاد الدرس حنايا غنكتفيو اننا نكتشفو le schéma، table و les vues. فباش نكريو une table فهاد la base de données commerce تنمشيو لفوق table، clic droit، تنديرو nouvelle table. تبان عندنا la table ديالنا هي هنايا. في la colonne الاولى غنديرو مثلا le code، le type غنختارو مثلا int. De type entier. عندنا le nom varchar، varchar يعني chaîne de caractères. عندنا prénom حتى هو varchar، هنا 50 يعني la taille ديالو. فكما كتعرفوا اي table عندها clé primaire، فباش نكريو une clé primaire لهاد الطابلو كيف اننا نكليكيو هنايا سيليكسيونيو هاد la colonne الاولى اولا la ligne الاولى، تنكليكيو على هاد الساروت الذهبي définir la clé primaire. Automatiquement كتشوفوا بانه ديكوشات هاد la case ديال autoriser les valeurs nulles، يعني ما يمكنش هاد ال clé primaire يكون nulle. باش نساليو تنديرو enregistrer، مثلا نسميو client، وهكذا دواليك حتى نكملو la création des tables ديال la base de données ديالنا. حتى لهنايا غنكونو سالينا هاد الحصة. في la vidéo الجاي ان شاء الله غنشوفو la création ديال la base de données او les tables par code. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.